تنطوي بطولة كأس الملك سلمان للأندية على حلول الختام، حيث ستشهد قمة مرتقبة بين الفريقين النصر والهلال السعوديين في المباراة النهائية التي ستقام على ملعب الملك فهد في الطائف مساء يوم السبت. يتطلع كلا الفريقين إلى إنهاء مسيرتهما في البطولة بنهاية سعيدة. شهدت هذه البطولة مشاركة 16 ناديا في مراحلها النهائية على أراضي الملاعب السعودية، قبل أن تبترجح نحو نهائي مثير يضم الفريقين المعروفين بقوتهما في المسابقة. المسار نحو النهائي بدأ لفريق النصر بتعادل سلبي مع الشباب السعودي، ومن ثم تألق بفوز مقنع على الاتحاد المنستيري التونسي بنتيجة 4-1، فيما أجبر على التعادل بهدف لكل فريق مع الزمالك المصري قبل التأهل إلى ربع النهائي. في ربع النهائي تخطى النصر عقبة الرجاء المغربي بفوزه 3-1، وفي نصف النهائي تغلب على فريق الشرطة العراقي، مما فاز له بتأهله إلى المباراة النهائية لمواجهة فريق الهلال.